السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة يوميات هديل. نتمنى تكونوا بخير على خير. انا عرفت راسي شحال ما حطيت لكمش دي فيديو، ولكن كاين شي ظروف خاصه. دونك اليوم غادي نتطرقوا لهاد لا فيديو لا كونطابيليتي جينيرال، غنشوفوا لورغانيزاسيون كونطابل اي سي سوبور. غنبداو على بركه الله. بسم الله. اول حاجه غادي نشوفوا لي بيس جوستيفيكاتيف. شنو هما هاد لي بيس جوستيفيكاتيف؟ Ce sont les documents, l'exemple, facture, contrat, chèque, pièce de caisse, qui vont servir de base à la comptabilisation des opérations effectuées par une entreprise. يعني les documents, les pièces justificatives يعني كيبقاو عندنا des pièces يعني بحال كيكونوا moyen de preuve. يعني في ديما يعني شي وثائق خصنا نحتفظوا بهم كوم موين دو بروف. هادو هما لي بيس جوستيفيكاتيف، يعني لي فاكتور ضروري راه كيحتفظوا بهم، لي كونطرا، لي شيك، لي بيس دو كيس. بيس دو كيس بالنسبه للناس اللي ما عارفينش هي واحد مثلا عندنا واحد لا كيس خدينا منها باغ اكزومبل واحد المونطون ديال مثلا 1000 درهم، كنكتبوا واحد البياس كيكون واحد الوريقات كتكتب بياس مثلا راه الغرض فلان فلاني راه خدينا واحد مثلا مونطون ديال 1000 درهم من لاكيس مثلا. قالك l'article 22 de la loi 988 relatif aux obligations comptables des commerçants impose leur conservation pendant 10 mois. هاد les pièces justificatives يعني les factures, les pièces de caisse, les chèques, les contrats etc. كلهم قانون 22 ديال التزامات ديال التاجر كتقول لك خص هذاك الشيء يحتفظ به 10 سنين. يعني هذوك لي موين دو بروف لي بي جوستيفيكاتيف بقاو 10 سنين في لا سوسيتي. عندنا لو جورنال. définition. Le journal, il s'agit d'un document légal où doivent être enregistrés par ordre chronologique, semblant narrature les opérations de l'entreprise décrites dans les pièces justificatives. Pour chaque opération, le journal doit mentionner la date, le code et l'intitulé du ou des comptes débités, le code et l'intitulé du ou des comptes crédités, le montant qu'on doit enregistrer au débit et au crédit des comptes concernés, le libellé de l'opération et la référence de la pièce justificative. Donc, le journal. Le journal, un document légal. يعني هذا راه فرض القانون. كنسجلوا فيه les opérations ديال l'entreprise chronologiquement، يعني بالتتابع، جانفي بوحدو فيفري وهي غدا. semblant narrature يعني خصنا ما نديروش فيه الوساخ وما نوسخوش. les opérations de l'entreprise décrites dans les pièces justificatives. donc هاد لو جورنال خصنا عندنا اوبليجي خصنا نديرو فيه لا دات بيان سور باش يكون داكشي كرونولوجيك. لو كود اي لانتيتولي دي كونتيبيتي يعني لانتيتولي مثلا ديك لوبيراسيون مثلا واش بنك مثلا 51 41. لو كود اي لانتيتولي دي كونت كريديتي يعني ديك اللي كانت مثلا في لاكيس عندنا الكريدي 51 61 هي غادا. لو مونطون بيان سور خصنا كنمونسيونيو لو مونطون في الديبي و مونطون في كريدي. وبطبيعه الحال لي زوبيراسيون باش نحترموا لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل، ديما لو ديبي كيساوي لنا لو كريدي. تقدر تكون في لو جورنال تكون اوبيراسيون وحده، يعني في الديبي و في الكريدي يقدروا يكونوا بليزيور اوبيراسيون او ميم طون. Le libellé de l'opération est la référence de la pièce justificative. Le libellé راه ديجا شفناه. دونك مثلا الا خلصنا مثلا بلا بشيك مثلا شيك نيميرو، هذاك هو لو ليبيلي كنكتبوا مثلا هاد لوبيراسيون باي با كنجيو تحت نكتبوا باغ شيك بانكير نيميرو، هذاك هو لو ليبيلي. دونك هادشي اوبليجي يكون في لو جورنال. من بعد غادي نشوفوا لو تي بريزونطاسيون دو جورنال. هذه بروميير بريزونطاسيون. عندنا كود كونت ديبيتي، كود دو كونت كريديتي. دونك لو كود هنايا مثلا كما قلت قبيله
51 41 مثلا في عاوتاني في لو كريدي مثلا كان كاس 51 61 بحال هكا. ها هو هنا لا دات، هنا l'intitulé des comptes à débiter, l'intitulé de compte à créditer. ها لو ليبيلي هنا كنجيو نكتبو مثلا فاكتور نيميرو شيك نيميرو، هنا لو مونطون هنا لو مونطون. دونك هادي هي لو بريزونطاسيون دو جورنال. هاد البريزونطاسيون نورمالمون هي اللي معتمده، كاين واحد البريزونطاسيون واحده اخرى ولكن هذه هي اللي معتمده يعني كنخدموا بها ديما. الاخرى على شكل ان طابلو، واحد البريزونطاسيون واحده اخرى. Dans un journal, le total débit est égal au total crédit, conséquence du principe de la partie double. هذه يعني déjà قلناها، ديما الديبي كيساوي الكريدي باش نحققوا le principe de la partie double. Le journal respecte les dispositions de l'article de la loi 9/88 qui stipule que tout enregistrement comptable précise l'origine, le contenu et l'imputation de mouvement ainsi que la référence de la pièce justificative qui l'appuie. هادو هما normalement داك les éléments اللي طرقنا ليهم دابا شويه. قلنا ان لو جورنال خصو يحترم يكون فيه لا دات، لو كود ديال لوبيراسيون اللي في الديبي، لو كونت ديال لوبيراسيون في الكريدي، le montant bien sûr, la date, le label. هذا هو هذا l'article ديال la loi 9/88 اللي شفنا قبيله دابا ذاكرينو. Donc خص يحترم l'imputation, contenu de mouvement et les références des pièces justificatives يعني le label. ها هو deuxième présentation du journal كيكون هنا الكود de compte débité، موراه كود de compte crédité، لا دات. عاد كنجيو هنا كنديرو l'intitulé de compte débité، intitulé de compte crédité، وتحت منهم لو ليبيلي يعني référence pièce justificative. مثلا كانت فاكتور ندير فاكتور نيميرو 222، هنا débit crédit bien sûr le montant. Donc هذه هي la deuxième présentation du journal. Donc غادي نشوفو من الاول. قلنا نمشيو vite fait نديرو تذكير. قلنا l'organisation comptable et ses supports. شفنا les pièces justificatives، قلنا كيكونوا les factures، les contrats، les chèques، les pièces de caisse. وعندنا la loi 9/88 يعني كيحتم على اي كوميرسون يبقاو عنده هذوك les pièces justificatives de 10 ans. شفنا comme pièce justificative le journal، قلنا ان دوكيمون ليغال يعني فرض القانون كيخصو كيكونوا فيه هذوك لي زوبيراسيون كاملين مسجلين ديال لونتربريز باغ اوردر كرونولوجيك، يعني كنحترموا لا دات. مثلا لو 1 جانفي لو 2 هذا مشيو هكا كرونولوجيكمون. وخص هذا لو جورنال ما نديروش فيه يعني لا وسخ لا ما نزوروش فيه ما هذا، لقاش هذا ان دوكيمون ليغال. هاد لو جورنال خصنا نحترمو فيه كما قلنا لي زيليمون سويفون. خص يكون فيه لا دات، لو كود دو لانتيتولي ديال ديبي والكريدي ولو مونطون، ومن بعد لو ليبيلي يعني اي حاجه. خلصنا مثلا بفاكتور نيميرو، خلصنا بشيك نيميرو، خلصنا مثلا ب ان بيس دو كاس نيميرو. دونك هادو هما لي زوبليغاسيون. من بعد شفنا لو بريزونطاسيون دو جورنال، هذه هي البريزونطاسيون كيخدموا بها ديما، وهذه هي لا دوزيام هذه باش ناخذوا عليها فكره. وقلنا هنايا يعني ديما كنحترموا لا برينسيپ دو لا بارتي دوبل، لو توتال ديبي ايكال لو توتال كريدي. ولا لوا 9/88 يعني كيحتم علينا نحترموا دوك لي زيليمون اللي قلنا في الاول. يعني لو جورنال يكون فيه لا دات، لو مونطون، لي كونط ديال ديبي وكريدي، لو ليبيلي. الدوزيام بريزونطاسيون هاي خدينا عليها فكره، ولكن راه البريزونطاسيون الاولى هي اللي ديما معتمده. ونتمنى ما يكون عندكم تغمض، واللي عنده شي تساؤل مرحبا. سمحوا لي على الغياب الطويل، واللي ما فهمش شي حاجه يحط التساؤل ديالو في الكومونتير،
ونتمنى نكون فدتكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ونسيت ما قلت لكمش ان شاء الله الفيديو الجاي غادي نديرو ان جورنال، غادي نخدمو ابليكاسيون على لي جورنال، نديرو جورنال وإلا احتاجينا غادي نديرو بليزيور ابليكاسيون ابري. والله يوفق الجميع ونهاركم مبروك، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.